السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نكملوا الكور ديالنا فيما يخص الناس ديال لا تيرموديناميك على القناة ديالنا في يوتيوب إكزو ماروك. في هذه الحصة إن شاء الله غادي نشوفوا التكملة ديال دوزيام برانسيب دو لا تيرموديناميك. دونك كما كتعرفوا أن هذه الحصة الثانية. الوغ اللي ما شافش الحصة الأولى يمشي يشوفها ويضبطها لأنها تكميلية لهذه الحصة الثانية، تكميلية الحصة الأولى. الو كما العاده نديرو نظره عامه شنو غادي نشوفو في هاد الحصه هادي. هاد الحصه تكون قصيره، دونك غادي نشوفو فيها اول حاجه الانتروبي نعرفو بها اكسيتيرا، ولكن ما نديروش الكالكول. حتى الحصه الجايه ان شاء الله عاد نديرو الكالكول بالنسبه للانتروبي في لي ترانسفورماسيون اللي غادي يكونوا عندنا. تاني حاجة غادي نشوفو وهي دوزيام برانسيب دو تhermodynamique. نشوفو العلاقة ما بين الانتروبي و دوزيام برانسيب دو لا thermodynamique. أول حاجة نقراو الديفينيسيون كما العادة. À tout système est associé une fonction d'état appelée entropie et notée S. أول حاجة في هذا التعريف هذا، أول حاجة عندنا أن S، أن الانتروبي كنرمزو لها ب S. سي تري بيان. تاني حاجة أن الانتروبي est une fonction d'état، يعني أنا نقدر نكتبو على شكل دي دو اس. تالت حاجة أنه كيلكونك هاد السيستيم كيما كان هاد السيستيم هذا فإنه كتكون عنده انتروبي. أي سيستيم راه عنده الانتروبي. سي بيان. علاش؟ لأن الديفينيسيون ديال الانتروبي وهي واحد المقياس ديال الدرجة لا انتظامية العشوائية لواحد السيستيم عندنا. كيفاش؟ نعطي واحد الاكزومبل باش تفهموا. الوغ نقولوا عندنا واحد الاناء، ياك اكزومبل حطينا فيه الثلج، يعني عطينا فيه الثلج، هاد الثلج جات هكا شي سامبلومون، ياك اشنو غادي نديرو؟ الثلج كنعرفوا انه سوليد، متفق معايا؟ الثلج سوليد، يعني السوليد كنعرفوا ان من المميزات ديال السوليد ان لو موليكول مالهم واش كيكونوا مجمعين، يعني انه كيكونوا مرتبين، نقولوا انهم اوردر، تقريبا اوردر صافي. يعني الا جينا نمثلو هنايا هذا التمثيل ديال لو موليكول ديال السوليد، يعني انهم كيكونوا منظمين، سي بيان، مرتبين. يعني كل ما كان لو موليكول مرتب كل ما كانت القيمه ديال اس كانت مالها صغيره، كل ما كانت القيمه ديال اس صغيره. سي تري بيان، يعني القيمه ديال اس هذه صغيره، سي بيان. حيت غادي حنا نحاولوا اننا نسخنوا هاد الثلج هذا. لاش غادي يتحول؟ يعني هاد تحولنا من سوليد لاش لليكيد، يتحولنا الماء. سي تري بيان. الوغ حيت يتحولنا الماء كنعرفوا ان حيت كنرفعوا درجه الحراره لو موليكول كيتحركوا، دونك ما كيبقاوش منظمين، يعني كيوليو شويه مالهم عشوائيين. كل ما ارتفعت درجه الحراره كل ما كتزيد العشوائيه ديالهم، يعني القيمه ديال اس كتزيد. مزيان الا جينا نرسمو هنايا العشوائيه ديالها، دونك كتزيد كتكون بحال هكا اكزومبل، يعني عشوائيه. سي تري بيان. الوغ دابا شنو درنا؟ كان عندنا في الاول سوليد، تحولنا لاش؟ ليكيد، ياك عطينا واحد لا كونتيتي دو شالور وتحولنا لليكيد. دونك هاد العمليه هادي من السوليد لليكيد شنو كتسمى؟ كتسمى فيزيون، ياك بعدا فيزيون. سي تري بيان، يعني وقع لنا واحد الانصهار. مزيان. الوغ من الليكيد نقدروا نزيدو نسخنو هذا، نسخنو الماء. اشنو كيوقع له حيت كنفوتو 100 دوغري سي؟ اشنو اش كيولي عمليه تبخر، يعني كيتحول لينا الغاز. مزيان، يعني ان هاد الليكيد هذا شنو غادي يتحولنا الغاز. سي تري بيان. الوغ هذا غيتحولنا الغاز، يعني غيبقى يتبخر غيتحولنا الغاز. دونك حيت غادي نجيو نشوفو، دونك كنعرفوا ان الغاز لو موليكول ديالو كيكونوا غير انتظامي، يعني كيكونوا مشتتين كلشي فاش كاين، يعني الحركه ديالهم كتكون سريعه وكيكونوا مشتتين. سي بيان، يعني غير انتظامي. كما كنلاحظوا انه اس وهي قياس ديال اش؟ ديال درجه لا انتظاميه العشوائيه بالنسبه للسيستم ديالنا. كنلاحظوا ان بالنسبه لاس ديال السوليد كتكون ديما اصغر من اس ديال الليكيد. مزيان، و اس ديالي كتكون صغيره بزاف من اس ديال لي غاز. مزيان صافي.
الوغ منين تحولنا الليكيد لغاز اش كتسمى هاد العمليه هادي؟ كتسمى فابوريزاسيون، يعني التبخر. بوريزاسيون سي بيان. دابا نقدروا اننا نقراو دوزيام برانسيپ دي thermodynamique. اش كيقولنا؟ كيقولك انه toute transformation de un système thermique se effectue avec augmentée de l'entropie. يعني لي ترانسفورماسيون في السيستيم تhermodynamique كامل كيوقع بزياده ديال الانتروبي. يعني شنو حددنا هنايا؟ حددنا لو سونس دو ايفوليسيون اللي ما قدرش يحددها لنا بروميير برانسيپ دو تhermodynamique. حيت قلنا لنا بروميير برانسيپ دو thermodynamique ما كيتوقع ليناش لو سونس دو لا ايفوليسيون. وهذا الشيء شفناه في الحصه الفايته وشرحنا مزيان. الوغ كيفاش هادشي؟ في هاد ليكزومبل كيما كتشوفوا ان هنايا كنقولك انه كيكون واحد ترانسفورماسيون، يعني كتحول لنا الماده اخرى. يعني كيما كتشوف هنا من السوليد للليكيد، ماشي السوليد بقى سوليد، لا كنهضر لك السوليد للليكيد للغاز اكسيتيرا. صافي. الوغ عندنا من السوليد تحولنا للليكيد، يعني شنو وقع هنايا؟ وقع هنا واحد الزياده ديال اش؟ ديال انتروبي. علاش؟ لان الانتروبي في السوليد كتكون صغيره، وفي الليكيد كتكون كبيره، وفي الغاز كتكون كبيره عليها كما شرحنا. يعني هنايا كما كنشوف انها سبونطاني، يعني تلقائيه. هاد العمليه كتكون تلقائيه. نقدروا اننا نقولوا نقولوا حنايا من السوليد الليكيد انها كتكون تلقائيه. صافي. كيفاش؟ يعني انت جيتي في واحد لا ميليو اكستيريور، حطيتي واحد الثليجات اكزومبل بحال هكا في الهواء الطلق اكسيتيرا، مشيتي رجعتي، شنو تلقاهم انها تحولوا الليكيد. يعني هذه بلا تدخل ديالك سي سامبلومون، هذه كتسمى تلقائيه، انها سبونطاني. مزيان. الا جينا نشوفوا لو انتروبي كنلقاو انها القيمه ديال الانتروبي تزاد، يعني ان حدد لينا الاتجاه لو سونس دو لو ايفوليسيون. سي تري بيان. نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي هادي مزيان. الوغ دابا نشرحوا مزيان الانتروبي وكيفاش كنحسبوها اكسيتيرا. وبالنسبه لي كالكول فوقاش نتعمقوا بهم في الحصه الجايه ان شاء الله. مزيان. الوغ تبع معايا. الوغ اول حاجه غنشوفوا وهي لا فارياسيون دو انتروبي، لان حنا ضروري غنبقاو نخدموا بلا فارياسيون دو التغيرات ديال الانتروبي، يعني من الايتا فينال، ايتا انيسيال اكسيتيرا. مزيان. الوغ لو فارياسيون دو انتروبي دلتا اس اش كتساوي لنا اس فينال ناقص اس انيسيال. سي بيان. اشنو كتساوي لنا؟ تبع معايا. كتساوي لنا اس اي شونجي. شكون هي اس اي شونجي؟ وهي الانتروبي اللي كتشونجي لنا ما بين لا ميليو اكستيريور. سي بيان. يعني انها كتغير، تقدر تكون سالبه، تقدر تكون موجبه، على حسب. الى ان السيستيم ديالنا غصوا، يعني انه اكتسب، السيستيم ديالنا اكتسب، غادي تكون بوزيتيف. الى انه فقدنا اشنو غتكون نيجاتيف. سي سامبلومون اس. اما بالنسبه اس سي وهي لو انتروبي كريي، هذه ديال السيستيم نفسه. يعني السيستيم قبل ما يوقع له اي ترانسفورماسيون كيكون عنده واحد الانتروبي، دونك هذيك هي ديالو. سي تري بيان. الوغ كتكون هذه خاصه بالسيستيم نتاعو. مزيان. الوغ تبع معايا. حنايا باش كنخدموا اكثريه كنخدموا بالترانسفورماسيون ريفيرسيبل. مزيان. حيت نخدموا بالترانسفورماسيون ريفيرسيبل. اش كيقولك في لا ترانسفورماسيون ريفيرسيبل فان اس سي كتكون زيرو. اس سي كتكون ايكال زيرو. يعني الا بغينا نحسبوا دلتا اس فهي سي ديال انتروبي ايشونجي avec la milieu extérieur. مزيان. وإلا بغينا نحسبوا دي دو اس وهي ديرون او. ياك. و ديرون او دونك شنو كتساوي لنا ديرون كيو. دونك هنا فيرغول كتساوي لنا ديرون كيو على تي. مزيان. علاش؟ تبع معايا. دونك حنايا نخدموا اشنو قلنا في لا ترانسفورماسيون ريفيرسيبل. بالنسبه للترانسفورماسيون ريفيرسيبل، دونك ريفيرسيبل راه شرحناها في واحد الفيديو بوحدها، في فيديو ديال الترانسفورماسيون، قلبوا عليه راه كاين
هادي يبان لكم شكون هو ترانسفورماسيون ايفيرزيبل ايريفيرزيبل اكسيتيرا صافي. الوغ بوغ لا ترانسفورماسيون ايريفيرزيبل كتكون عندنا ان اس سي بوزيتيف صافي، و اس سي الا كانت زيرو فريفيرزيبل، و اس سي كتكون نيجاتيف امبوسيبل صافي. الا كانت ناس سي نيجاتيف هادي راه ديال السيستيم ديالنا ياك، حيت قلنا انه كاع الا واحد السيستيم نقولوا فوقاش الموليكول ما كيتحركوش، حيت كتكون من صفر دوغري لتحت ياك، صفر درجه لتحت مزيان، يعني حيت كتكون صفر درجه الموليكول ما كيتحركوش، دونك نقولوا ان اس كتكون زيرو. ولكن امبوسيبل انها تكون واخا تنزل ناقص 20 ناقص هذاك ناقص 20 ناقص 10 اكسيتيرا. امبوسيبل انها تكون سالبه ديما صافي، حيت كيكونوا انهم ساكنين ياك، يعني انكم في حاله سكون صافي راه كتكون لو انتروبي ديالهم كتساوي لنا زيرو. دونك اما تقول سالبه هذه ما عندهاش المعنى، دونك داكشي علاش كنقولوا ترانسفورماسيون امبوسيبل صافي. سي بيان. الوغ دونك هادشي شرحناه، هي قلنا اننا غادي نخدموا في لا ترانسفورماسيون ريفيرزيبل. ريفيرزيبل يعني اغلبيه التمارين اكسيتيرا ابقى تخدم في لا ترانسفورماسيون ريفيرزيبل. باش كيقولك ترانسفورماسيون ريفيرزيبل كيقولك انه اس سي كتساوي لنا زيرو. يعني اش؟ يعني لا غولاسيون سويفون دي دو اس اشنو غتساوي لنا؟ دي دو اس غتساوي لنا ديرون او، لان هذه غتساوي لنا زيرو في لا ترانسفورماسيون ريفيرزيبل. سي تري بيان. دونك شكون هي ديرون او؟ كما قلنا هي ديرون كيو مقسومه على دي. مزيان. الوغ هادشي غنتطرقوا ليه في الكالكول مزيان، تبع معايا. الوغ كنعرفوا ان دي دو اس متعلقه باش بالحراره، كل ما زدنا الحراره كل ما زدنا لو انتروبي، كل ما نقصنا الحراره كل ما نقصت لنا لو انتروبي. حيت كنقولوا زدنا الحراره شنو هي لا كونتيتي دو شالور، حيت كتضيف حراره يعني كونتيتي دو شالور، يعني ان هذه تناسبيه مع الكونتيتي دو شالور. يعني كل ما زدنا كونتيتي دو شالور كل ما زدنا لو انتروبي، كل ما نقصنا لو كونتيتي دو شالور كل ما نقصنا لو انتروبي. مزيان. تبع معايا. بما ان هذه تناسبيه يعني اشنو؟ يعني ان دي دو اس كتساوي واحد الكونستانت في دي رون كي. شكون هاد الكونستانت؟ هي واحد على تي. مزيان. يعني ان دي دو اس كتساوي لنا دي رون كي على تي. مزيان حتى الان كلشي مزيان. هنا غادي يجي واحد التساؤل غادي يطرحوه، وهو بما ان درجه الحراره التمبيراتور كاينه لتحت و اس كاينه الفوق، هذا كيعكس داكشي شرحنا، يعني ان درجه الحراره كل ما ارتفعت يعني ان دي اس مالها غتنقص، وهذا الشيء اللي عكس ما شرحناه في البارتي اللي فاتت. يعني قلنا كل ما ارتفعت درجه الحراره كل ما شنو وقع؟ كل ما زدنا لو انتروبي. دونك قلنا ان تي مالها كنعتبروها كونستونت. علاش؟ لان تي اصلا وهي تي انيسيال، يعني تي ديال السيستيم ديالنا قبل ما يدخل العمليه، يعني قبل ما نديرو له التسخين اكسيتيرا صافي. يعني هاد التي هادي راه قبل ما نديرو له التسخين تي ان، يعني انه قبل ما نديرو له لا تسخين حتى كيكون عندنا واحد القيمه تي ان كتكون صافي ثابته. دونك الا كانت هاد التي ان هادي صغيره، في اي اضافه ديال لا كونتيتي دو شالور ضفنا واحد الكونتيتي دو شالور كتكون تغير كبير. دونك باش تفهموا دونك عندنا واحد نقولوا دو سيستيم بحال غير مختلفين في درجه الحراره. يعني تي هاد التي ديال هذا عنده كتساوي اكزومبل 300، وهذه تي ديال هذا نقولوا اكزومبل 15. سي تري بيان. الوغ الا ضفتي يعني ان 300 يعني ان درجه الحراره ديالو سخونه، يعني ان مالو، يعني ان لو موليكول مالو مبعثرين. الا ضفت ان جول من لا كونتيتي دو شالور ضفنا ان جول، واش غادي تغير شي حاجه؟ دونك ما غادي تغير والو، لانها واحد القيمه صغيره ضفتيها صافي. اما بالنسبه للتي الا كانت صغيره وضفتي ان جول، اشنو غادي يوقع؟ غادي يوقع تغير كبير، يعني ان القيمه ديال دونك الا كانوا مرتبين بما ان التي صغيره
تي طومبيراتور صغيره ضفنا ان جول، دونك غادي يوقع واحد، ضفنا له واحد لا كونتيتي اللي تاثر عليه، يعني غادي يكون التاثير عليها كبير. سي بيان، يعني ان دي دو سي غادي تكون كبيره، سي تري بيان، يعني غادي تزيد تكبر. نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي هادي ديال طومبيراتور، يعني هادي انيسيال في البدء مازال ما ضفنا والو، اما حيت كنضيفو كل ما كانت تي صغيره كل ما كان التاثير ديالها كبير، كل ما كان التاثير ديال الانتروبي كبير. سي بيان. الوغ نبحيو نكملو. دونك هادشي غنزيدو نتعمقو فيه في لي كالكول باش نحسبو لي كالكول في لي ترانسفورماسيون اكسيتيرا. المهم انك تضبط هاد المسائل، لان حنايا بزاف بقى تخدم ترانسفورماسيون ريفيرسيبل. مزيان. الوغ نكملو. الوغ كما قلنا انه دي دو اس ترانسفورماسيون ريفيرسيبل، تبع معايا ريفيرسيبل اش كنهضر معاك، يعني كيساوي لنا دي رون كيو على تي. مزيان. يعني تي لا ضربناها هنايا شنو تعطينا؟ تعطينا كيو ايكال لانتيغرال نتاع تي في دي دو اس. صافي. الا بغينا كيو، الا بغينا لا كونتيتي ضربنا تي هنايا ودرنا لانتيغرال، دونك حنا خرجت لنا كيو. مزيان. الوغ كيو باش كتفكركم كيو؟ كتفكركم بدوبلو بلو طرافاي. لو طرافاي شنو كنقولوا كتساوي ناقص بي في دي دو في. مزيان. وكنا كنديروهم واحد الميزيان، يعني كنا كنديرو بي في في الا بقيتو عاقلين، يعني في بي. مزيان. كنا كنقولوا اكزومبل هذه الحاله ايطا ا و ايطا بي، دونك كيكون بحال هكا اكزومبل ترانسفورماسيون ديال، يعني حيت كنديرو هاد المساحه هادي اشنو كنسميوها لو طرافاي. لو طرافاي. مزيان. لا ميم شوز بالنسبه للعلاقه اللي عندنا هنايا بالنسبه لا كونتيتي دو شالور، نقدروا اننا نمثلوها بمساحه، ولكن هنا شنو كيكون عندنا؟ كيكون عندنا اس واش و بي. سي تري بيان. اكزومبل نقولوا ايطا انيسيال ايطا فينال، دونك دايره بحال هكا. دونك هذه هي المساحه اللي كنسميوها، واش نزيدو نتعمقوا فيه في الحصص الجايين، كنسميوها كيو لا كونتيتي دو شالور. سي تري بيان. الوغ هادشي اللي كاين في هاد البارتي هادي. المهم اهم حاجه هو انك خاصك تعرف ان كل ما الجسم ديالنا اكتسب واحد لا كونتيتي دو شالو، يعني عطينا كيو، سي بيان شنو غادي يوقع؟ غادي ترتفع الانتروبي. كل ما فقد، يعني ان امتصينا منه واحد لا كونتيتي دو شالو، شنو غادي يدير؟ عاد القيمه ديال الانتروبي غتنزل. وهادشي شرحناه. سي بيان. الوغ قلنا انه غادي نبقاو نخدمو بزاف بالترانسفورماسيون ريفيرسيبل، يعني في لي زيكزارسيس اكسيتيرا بقا تخدم بزاف بالترانسفورماسيون ريفيرسيبل. والحصه الجايه ان شاء الله غادي نكملوا الكور ديالنا. نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي هادي. دونك هاد البارتي كما كتشوفوا ان عباره على لي ديفينيسيون. بالنسبه تعرفنا على الانتروبي، وتعرفنا على دوزيام برينسيپ دي تhermodynamique اللي كيقولك انه لو ترانسفورماسيون دو سيستيم خاصهم يدوزو في انه يوقع لهم واحد الاوغمونتي دو لا انتروبي. وهنا جاوبنا على لو سونس دو لو ايفوليسيون بالنسبه لهاد الحاله ديال بحال كما شفنا في الليكيد، في السوليد، ليكيد وغاز. الوغ نتمنىكم